Impossible ديما devant الواجب الوطني، وديما انا وطني حر. بالنسبة لي تونس دمي ولحمي، تسكت ازاي معناتها وغير عليها ونحب بقى معناتها j'ai jamais dit ما خديتش فرصتي. انا عمري ما تكلمت هذا، قلت لك je suis un homme bien équilibré، j'ai travaillé là où j'ai travaillé، j'étais bien. جات الامكانية باش ناخذ المنتخب، معناتها سلمت في الملم وما فما، فهمتوا؟ J'ai pas cherché de l'argent، j'ai pas cherché du tout، خاطر كان قعدت في المغرب je touche 5 6 fois plus ولا اكثر ممكن avec les objectifs. Donc معناتها j'ai pas dit، كيما قال لكم سي وديع، راني j'ai pas négocié quoi que ce soit. قال لي intéressé، قلت له pourquoi pas، معناتها je devrais، معناتها كيما قالوا في المغرب نداء الوطن عيط له، فهمت؟ On peut pas dire non معناتها لبلادك، خاطر بالنسبه لي يعني لازم نعاودها ونقولها، كون البلاد هذه عطاتنا برشا ولازمنا قد ما نعطيوها شويه. Compétence قبل كل شيء، وبعد la compétence تجي. معناتها ماذا بيا معناتها خاطر équipe nationale معناتها il faut impliquer معناتها tout le monde، impliquer معناتها pratiquement، تحب ولا تكره، معناتها c'est l'équipe nationale، c'est plus ou moins فيها شوية واحد يقولوا سياسه، فهمتي؟ C'est logique. كي تاخذ معناتها من اول حاجة la compétence، قلت لك ما pas pris des gens non compétents، والحاجة الثانية كي تاخذ من هنا ومن هنا معناتها c'est bien pour le pays، معناتها توحد البلاد. بالعكس، فهمتي علاش نقول لك 60 et cetera، c'est un peu ça.